ميكي والتنقل عن بعد. أيها الشبح الأسود، استسلم، لا يمكنك الهرب. حقا؟ هل أنت متأكد؟ ما دام هذا الجهاز معي فلن أقع في مصيدتك أبدا. ماذا؟ ما هذا؟ هذا جهاز تنقل صوتي. لن تهرب بعيدا. أين الخزانة؟ أين البنك؟ اصمت، هذا سبب خاصية النقل عن بعد. لقد شغلته وأرسلتنا بعيدا. دعني أصلح الأمر. وستترك الماسة لي؟ لا يمكنك سرقة السارق. أين شرف المهنة؟ أعدها لي بسرعة. تعال وخذها، ستتجمد في السجن. استسلم. مستحيل. أشعر بشعور غريب. نحن نتجمد فعلا. أتنا إلى القطب الجنوبي. هات الماسة، إنها لي. هذا ليس عدلا، لن أتركها لك. لنبتعد من هنا أولا. حرارة.